هي أمي وهي بنتي. أنا وياك بدنا ننسى كل شيء صار بيناتنا، نفتح صفحة جديدة. يعني شو يعني من أخطر المطلوبين؟ لازم أتأكد إنه ما في خطأ. القمح بالدم.